اهلا وسهلا، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. معكم THA Gaming. ان شاء الله يكون عجبكم كل part 3 وحبيتوا ناروتو معي، عشان شايف كثير مشاهدين انا وشايف لايكات وانا وحتى subscribe عليه، فانا برايي انه كثير ناس حبوا ناروتو، وكثير انا اصلا بحب العب ناروتو. فبتمنى منكم اللي ما حضر ال part 3 حاتركه تحت بال link، حاترك ال link تحت ويعمل like، واللي ما عمل subscribe حتى الان يعني يعمل. وحنبلش هلا. نحن مثل ما قلنا هذيك المرة يا جماعة انه عملنا ال XP هذيك المرة، ال mission XP، كرمال نلعب كل هذا الوقت بس mission بتعيد story line، بس عشان ما نوقف فيديو نعمل هذيك كمان ال XP، نعمل missionات D rank وهدول كمان ال XP. فنحن حنكفي اليوم بس story line، وهلا بفوت انا اول story line، فايت معكم انا وحتابع القصة معكم. D rank عم بقول فكر. لي ضد جارا. okay match حلو. اخذ حلقتين هذا الماتش بال series تاعت ناروتو، اخذ حلقتين كتير كتير قوية الحلقتين هدول، ومن top 10 يعني episode بقلب هيدي ال series يعني تاعت ناروتو season 1 بظن. كتير قوي قوي كتير قوي كتير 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 بتعطيك الهام بالحياة المرة اللي عاملينها كتير قوية. يا علينا، نسيت انه حتى ال hard عيني هون. اوه كتير سريع، ليه ضربت بشكل سريع؟ لك الضرب اقوى من تاني صار. اوه قتلته، ضربني. يا ساتر زحبشته. بس هيات ال series هيك بتكون كلها ضرب تاعت لي بس، اما الباقي بيكون ضرب هون وضرب هون يعني. يا خلاص خلص، ما لحق ضرب. كتير هين، كتير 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 هين يعني، عاملها hard وكتير هينة. شوف اذا في شي فوت انا هلا قبل لما اخلص هلا، بس حفوت اعملها شوف اذا في شي اقوى من ال hard، عشان كتير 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 هينة يا جماعة كتير يعني. حتى ما بحاول دافع عن حالي، ما بيجي ما بيضربني. فانا بحطلع هلا وشوف اذا في اصعب من ال hard. okay يا جماعة، طلع في شي اقوى من ال hard اللي هو insane، يعني انا بكون مجنون اذا بلعب هيدي اللي عم بلعبها انا هلا. فنشوف اذا بتستاهل تنقال عليها insane ولا لا. فحتابع تاني mission اللي هي وراها بظن انا. لا فكرت حيكون ساسكي، طلع لا مدري شو هيدا. ما مذكر في climb قبل ال story حتى بعد اللي تاع جارا، ما بظن ما بظن ما ظنيت يعني، ما حاضر كل الحلقات بس ما متذكر اذا كان في شي climb. جرايا، ايوه حنا حلنا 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 نتعلم، نتعرف على جيرايا. شو كم حلقة أفو هلا؟ اوف يي علينا، شو بكرهها انا هاي ال mission. شو نعمل هلا؟ خلص بتعرفوا انتو نهايتها حاختصرها. ربحناها وما فتنا بشي، وصلنا بتقريبا 25 ثانية يعني، تقريبا وصلنا بحوالي 55 ثانية لوصلنا لهون تقريبا. ايه 55 ثانية، 55 ثانية تقريبا. ايه لو وصلنا لهون. ايه شجرة طويلة، شجرة طويلة كتير، بدها 55 ثانية لتطلعها. هي الشجرة العادية اللي طولها مترين بدها 10 ثواني لتطلعها انت كإنسان عادي، بس لا ناروتو بده 55 ثانية ليطلع على شجرة طولها كيلومتر ونص. ايه ناروتو هذا اكيد يعني. يلا ال story تاني وحدة ما بعرف شي انا. ناروتو وجيرايا. رو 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 قبل قبل يعني شوف اذا في شي. ايه والله في شي. رايح شوف انا. طلع D rank mission يا شباب يا جماعة، طلع D rank mission. فانا حنكفي ال story line، ما حاعمل D rank mission. ما بدي اعمل ring. ناروتو وجيرايا. نشوف ال insane هلا اذا بيستاهل تنقال عليه insane. بدي اشوف، عشان اذا ال hard هيني وما بيضربني، كيف اذا insane؟ بدي اشوف اذا ال insane اذا حيقدر يحاول يضربني او يحاول يدافع عن حاله او اي شيء يعني، عشان زهقت كثير هينين. أف كثير حلقات يا جماعة، اللي بده يحضر ناروتو يحضر بالسيلي هو احسن، احسن بضل واقف عم بيتحرك، بس بعده او بكون انا لعيب كثير حتى ما عم بدافع عن حاله يعني. لا عم يضرب صار. طيب ما هو شيء احسن من احسن من ال hard بكثير. دافع عن حاله وعم يضرب يعني، روحت نص دمي، ضايع اكثر من هداك. بس بعدهم هلا ببداية ال story، ما بعرف اذا حيقووها اكثر. متت يا جيراي يعني، تقريبا روح لي بار يقول. و يا احسن احسن مع انه insane ما بتكون انه يابا هل انت يعني انت شدي يعني عم تلعب هيدا الشيء؟ هل انت انه انت معقول من كل عقلك بدك تلعب insane هيك مطلوب تكون يعني؟ بس ماشي ماشي، بس بعدنا باولها ما بتعرف شو حيصير، بعدنا بال story line، ما بلشنا بال S rank mission ولا هدول الاشياء. فانا بعتقد انه ال S rank mission كثير صعبين. معقول S rank وهدول كلهم متابعة للقصة بقلبها؟ ليش لا؟ كثير ربحنا جيرايا scroll. اها نروح نشوف شو قايلين منا، بركي بيعطونا شي mission كمان تاني، بس ما حاعمل هلا. انا رح العب كيبا شينو كيبا كيبا S rank، اول S rank، ها اول S rank mission تجينا، بس ما حشوفها، رح كفي. حنعمل بعد mission تين بظن. كابوتا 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 كابوتا، مين كابوتا؟ نسيت، ناسي اسمهم. كابوتا كابوتا، توت ماستر. A fierce battle between Naruto and Gamabunta. هلا هيدي story line لحالها يمكن يعيدها شي 500 ألف مرة. أنا هلا عشان كثير صعبة. أكيد. If you land one good punch on me, I'll let you be my henchman. Don't underestimate me. وهذا جزء من ال story line، وبظن بتال تمرين لناروتو. بعرف انه دمه تحت، بعرف. هلا حكسرك يعني، ما راح اجرب، رح كسرك. كسرني. شايف شو عبالكم؟ بس شي هينة. Water style. هلا في عندك حركات. ما بعرف شو هي. بعلمونا منيح. ما تقلي حنرجع نعيدها هلا كلها هلا اذا خلصناها. That was close. والله ما شيء هين. اظن هيدي بس هيك تمرين. زين. هذا اكلها ضربة. ما هي بعد واحدة؟ لا شكله قوي كثير ده. وغير هيك ده جاي يضربك بالسيف. قوي. طلع في واحدة هلا. هي كثير هلا. عملتها. ايه. والله حلوة. لا ايه بلش ال story تقوى. حيصير هلا شو حاكبس انا هلا حاكبس شي اكيد. اكيد في شي حاكبس. واي غلطة يمكن بعيدوك اياها من الاول او بتاكلها ضربة. هذا بس اوه بسرعة اكلها. هلا ما اكلها. سريع انا بالكبسات يا جماعة، سريع كثير. هلا حياكلها بوكس قوي. هلا بتعرف، هلا بتشوفوا كلها بقلب ال series، كلها بقلب ال series. دك يا زلمة كيف كانت القصة يا قوية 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 قوية. حبيت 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 حبيتها كثير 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 هال mission كثير كثير حلو. ضفدع بيشرب سيجارة، ما بعرف شو سيجارة. ولا عاني مع الضفدع شكله كان في سهرة شكله الضفادع. هلا ربحناها ولا بده يعيدونا اياها لحالنا هالمرة؟ فهيدا هو السؤال الأكبر، إذا حيعيدونا اياها لحالنا بدون المساعدة الأولى هي السهم وأصعب بكتير. فهيدا هو السؤال. يمكن بظن إذا قدتها بيطلع لي باقي النجوم، بظن هيك بصير وأصعب، بس مع إنه حلوة قوية كتير، قوية كتير كتير. حلوة هال mission، إن شاء الله يطلع لنا missionات مثل هاي كل مرة. وليه كأني شفت كاكاشي سensei واقف فوق هنيك، واقف على الزاوية فوق. خلينا نبلش ال mission الأخيرة اللي هي وراها تجي leaf destruction. هلا بلش Chunin exam semi final بظن ناجي ضد ناروتو، اللي هو الماتش كتير قوي، اللي بياخد يمكن 3 حلقات او 4 بظن. كتير قوية، كتير حلقات حلوة، بذكرني بالايام اللي كنت احضره، يعني كتير قوية، كتير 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 كتير. Naruto Uzumaki, oath for victory. The finals begin at last. Let's fight. يلا خلينا نكسره. صاحب شو؟ ان شاء الله يطلع قوي، هذا بهمني انا. قادر يفكر رامن. انا شكلي قوي كثير، انا شكلي قوي كثير. فاللاعب يجنج مني، قلت الانسان وما قادر كبيرة عليه يعني. ضربني اياها. Too weak، صار ساعة بضربك حتموت. Too weak. قرب يموت بال too weak. كسر. وحشني. منيح ضرب احسن من الهارد. بس مات، مات وربحنا، وهيدي اخر مباراة، وشكرا على المشاهدة. كثير حلوة ناروتو، كثير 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 مبسوط انه انتم بتحضروه. فاذا كان حلمي انه انا اعمل فيديوهات عن ناروتو، كثير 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 كنت انبسط. وشكرا لكم على الدعم، شكرا اللي عمل subscribe، وبتمنى من الجميع يعمل subscribe ويدعم ال channel تاعيتي ويعمل like اهم شيء. ولما شاف الفيديو حيرجع، ما شاف الفيديو تاع part 3 حاتركه تحت بال link، link حاتركه تحت قصدي. واعملوا like واعملوا subscribe please، دعموني، ورح كفي انا معكم باقي الحلقات، و bye.